البحث نسيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. قلنا سابقا إن المصنف قدس سره يتعرض إلى مطلبين استطرادا. المطلب الأول هو عن الفرق بين الاسم والفعل، وعن دخالة معنى الزمان أو الزمان في معنى الفعل. هل الزمان دخيل في معنى الفعل أو ليس دخيلا في معنى الفعل؟ وتوصلنا إلى نتيجة أن الزمان ليس دخيلا في المعنى الموضوع له الفعل. هذا المطلب الأول الاستطرادي. أما المطلب الثاني الاستطرادي يتعلق بالتفرقة بين الاسم والحرف، والداعي إلى طرح هذا المطلب هو التعميم والشمول في الاستطراد، لأننا تكلمنا عن الاسم والفعل، فلا بأس أن نتكلم عن الحرف. ولذلك يقول المصنف لا بأس أن نصرف عنان الكلام إلى الحرف لنبين الفرق بين المعنى الحرفي والمعنى الاسمي. لا بأس بذلك للاستطراد أو للاضطراد في الاستطراد، يعني للتعميم في استطرادنا ليكون شاملا للاسم والفعل والحرف، لا بأس بذلك. اللطيف أن فيروز آبادي في عناية الأصول في شرح الكفاية قال بل فيه تمام البأس. كيف تقول يا شيخنا لا بأس به؟ لأنه تضييع لعمر الطالب، لأن هذا المطلب تقدم بحذافيره في المقدمة الثانية في الأمر الثاني، وهذا المطلب ليس إلا إعادة لما تقدم سابقا. لذلك يقول فيه بأس لأنه تضييع لوقت الطالب وعمر الطالب من هذه الأمور اللي أصلا ما فيها ثمرة واضحة، وثانيا تكرار للمطالب السابقة. لذلك نحن نحاول أن نشرح المطلب سريعا، لا نطيل فيه لأنه تقدم سابقا، ومن الطبيعي أن لا نلتزم بترتيب ما ذكره في الكتاب. فنقول ملخص ما تقدم سابقا أنه في المعاني الحرفية توجد لدينا 3 نظريات. النظرية الأولى هي نظرية المشهور الذين قالوا إن الوضع في الحروف هو من الوضع العام والموضوع له الخاص، أي أن الواضع تصور مفهوم الابتداء الكلي، تصور مفهوم الابتداء الكلي، تصور معنى عاما، ثم وضع اللفظ لا لذلك المعنى الكلي، وإنما وضع لفظ من لمصاديقه وأفراده الخاصة والجزئية، فباعتبار تصوره معنى عاما صار الوضع عاما، وباعتبار أنه وضع اللفظ للمصاديق صار الموضوع له
خاصا. هذه النظرية الأولى. النظرية الثانية ما قاله التفتازاني قدس سره، حيث قال بأن الوضع في المعاني الحرفية هو من الوضع العام، والموضوع له العام. فالوضع عام لأنه تصور معنى كليا، والموضوع له عام لأن الواضع وضع اللفظ لنفس ذلك المفهوم العام، ولكن المستعمل فيه خاص. فالواضع تصور معنى كليا ووضع اللفظ لذلك المعنى الكلي، فالوضع عام والموضوع له عام، ولكن المستعملين استعملوا هذا اللفظ اللي هو من مثلا استعملوا متى في الموارد والمصاديق الجزئية والخاصة، فالمستعمل فيه خاص، أما الوضع والموضوع له فهو عام. النظرية الثالثة ما ذهب إليه المصنف قدس سره، حيث قال في المعاني الحرفية الوضع عام والموضوع له عام والمستعمل فيه أيضا عام، كلها عام. نعم، الاختلاف إنما جاء من جهة كيفية الاستعمال وطور الاستعمال لا المستعمل فيه، كما بينا ذلك تفصيلا في محله، وتوصلنا إلى أنه لا فرق بين الاسم والحرف في أصل المعنى الموضوع له اللفظ، وفي أصل المعنى المستعمل فيه اللفظ. فمن اللي هو حرف وكلمة الابتداء التي هي اسم، كلاهما موضوع لمعنى الابتداء الكلي، وكلاهما مستعملان في ذلك المعنى. فالوضع عام والموضوع له عام والمستعمل فيه شنو؟ عام، ولكن الدواعي إلى الاستعمال مختلفة من قبل المستعمل. فتارة يستعمل اللفظ ويلحظه بما هو آلة لغيره، فيكون المعنى معنى حرفيا. وتارة يلحظه ويستعمله بما هو معنى مستقل قائم في نفسه، فيكون المعنى اسميا. فالاختلاف في كيفية الاستعمال، هل يستعمله المستعمل بما هو آلة لغيره أو بما هو شنو مستقل وقائم بنفسه. فإن كان آلة لغيره صار معنى حرفيا، وإن كان قائما بنفسه فهو معنى اسم، وإلا أصل المعنى واحد، أصل المعنى الموضوع له والمعنى المستعمل فيه واحد. وإذا تتذكرون أيضا كما تقدم في الأمر الثاني أن الآخوند رد عليهم، رد على النظرية الأولى وعلى النظرية الثانية قائلا
طبعا رد عليهم ب4 ردود. الآخوند هنا قدس سره في هذا الاستطراد يعيد ذكر ردين فقط. خلاصة المطلب، محصل المطلب اللي هو تقدم اللخصة فقط، أنه ما هو قصدكم من الخاص هنا؟ ما هو قصدكم من أن الموضوع له خاص كما في النظرية الأولى، أو أن المستعمل فيه خاص كما في النظرية الثانية؟ هل مرادكم الخاص والجزئي الخارجي، أم مرادكم الخاص والجزئي الذهني؟ إن كان مرادكم من الخاص هي الخصوصية والجزئية والتشخص الخارجي فهذا باطل ولا يمكن الالتزام به، إذ كثيرا ما يكون الحرف دالا ومستعملا في معنى يصلح للانطباق على كثيرين، يصلح للانطباق على كثيرين. إذا تذكرون مثلنا مثلا سر من البصرة، زين سر من البصرة لها مصداق واحد خارجي أو مصادق؟ لأنك من أي نقطة بدأت يعتبر عليها أنه سير، أو تقول سرت من البصرة، هاي سرت من البصرة أو أسير من البصرة، السير من البصرة كلي، لأنه يحتمل أنه من شمال البصرة أو جنوبها أو وسطها أو شرقها أو غربها، من محلة كذا أو من محلة كذا، فله مصادق عديدة، فهو جزئي أم كلي؟ فهو كلي. فكيف تقصدون الخصوصية الخارجية والجزئية الخارجية مع أن المعاني الحرفية تستعمل في معان هي خارجا كلية وليست جزئية؟ إذن إن كان مرادكم من الخصوصية والجزئية الخارجية فهذا ما لا نقبل به، إذ كثيرا ما يستعمل الحرف في معنى خارجي وذلك المعنى الخارجي كلي وليس جزئيا. أما إذا كان مرادكم من الجزئية والخصوصية هي الخصوصية الذهنية، أي أن المعنى الاسمي مقيد باللحاظ الاستقلالي، وهذه خصوصية ذهنية، لأن اللحاظ تصور، والتصور علم، والعلم أمر ذهني، والمعنى الحرفي مقيد باللحاظ الآلي، واللحاظ الآلي أيضا خصوصية ذهنية. فمقصودكم من الخصوصية هي الخصوصية الذهنية. وإذا كان مقيدا وخاصا في الذهن، طبعا نقول الشيء ما لم يتشخص لا يوجد سواء بوجوده الذهني أم بوجوده الخارجي. إذن هو في الذهن خاص أو ليس خاصا؟ إذن هو خاص وجزئي. وهذا إذا قبلنا نورد عليه جملة من الإيرادات 4، طبعا نذكر منها 2 فقط. الإيراد الأول: إذا كانت خصوصية اللحاظ الآلي تؤدي إلى كون المعنى الحرفي جزئيا وخاصا، فنفس الكلام نقوله في اللحاظ الاستقلالي في الاسم. الاسم والحرف كلاهما شنو؟
فيه لحاظ، هذا لحاظ آلي وهذا لحاظ استقلالي. فإذا كان اللحاظ الآلي يؤدي إلى صيرورة المعنى الحرفي جزئيا وخاصا، فلازم ذلك أن اللحاظ الاستقلالي يؤدي إلى جزئية المعنى الاسمي وصيرورته معنى خاصا، فتكون الأسماء أيضا من الوضع العام والموضوع له خاص، وهذا ما لا يلتزم به أحد. لم يلتزم أحد بمن؟ بأن الأسماء وضعها شنو؟ من الوضع العام والوضع الخاص دائما، ولا يمكن أن تكون من الوضع العام والموضوع له العام. يعني هذا الكلام يلزم منه أن الموضوع له اللفظ أو المستعمل فيه اللفظ في باب الأسماء سيكون خاصا وجزئيا دائما، لأنه مقيد باللحاظ الاستقلالي، واللحاظ الاستقلالي هو قيد ذهني يؤدي إلى كونه جزئيا. هذا جواب نقضي. إن قلتم ذلك في الحروف يلزم أن نقول ذلك في الأسماء، والتالي باطل إذ لا نقوله في الأسماء، فالمقدم مثله يعني لا نقوله في الحروف. وكل جواب تجيبون به عن المشكلة في الأسماء والمعنى الاسمي نحن نجيب بنفس الجواب في الحروف والمعنى الحرفي، إذ لا فرق بينهما. هذا الرد الأول. الرد الثاني: لو كانت خصوصية اللحاظ دخيلة في المعنى الموضوع له الحرف أو المعنى المستعمل فيه الحرف حسب النظرية الأولى أو الثانية، لو كان اللحاظ دخيلا في المعنى أو في المستعمل فيه لترتب على ذلك تال فاسد، وهو كون جميع القضايا سواء كانت إنشائية أو خبرية، جملة اسمية كانت أو فعلية، ستكون جميع هذه القضايا كاذبة وغير صادقة على الواقع الخارجي. وللزم أيضا عدم إمكان الامتثال للأمر والنهي مطلقا، كما بينا ذلك تفصيلا سابقا. توضيحه مجملا إذا قال المولى أو إذا قال المتكلم سرت من البصرة إلى الكوفة، وكانت من تدل على معنى الابتداء، يا ابتداء اللي هو بالنحو المعنى الحرفي المقيد باللحاظ الآلي، الابتداء الملحوظ باللحاظ الآلي. وهكذا جر إلى الكوفة، المراد شنو؟ الانتهاء الملحوظ باللحاظ الآلي. فإذا كان الابتداء مقيدا باللحاظ والانتهاء مقيدا باللحاظ، واللحاظ أمر ذهني ووجود ذهني، والوجود الذهني وجود كلي أم جزئي؟ جزئي، لأن الشيء ما لم يتشخص لا يوجد. فإذا كان هذا المعنى موجودا في الذهن فهو متشخص، وإذا كان متشخصا فهو جزئي ومقيد بكونه أمرا ذهنيا.
وإذا كان المعنى الحرفي مقيدا بأمر ذهني فتوابعه مقيدة أيضا بالأمر الذهني، وهي السير والبصرة والكوفة. بهذا البيان نقول السير والبصرة والكوفة اللي هي معاني اسمية مقيدة بمن؟ مقيدة بمن وإلى التي هي معاني حرفية مقيدة باللحاظ الذهني، والمقيد باللحاظ الذهني يكون أمرا ذهني. الابتداء مقيد باللحاظ اللي هو أمر ذهني، فالابتداء أمر ذهني. الانتهاء مقيد باللحاظ اللي هو أمر ذهني، فالانتهاء ايش راح يصير؟ أمر ذهني. زين، إذا كان الابتداء والانتهاء أمور ذهنية لأنها مقيدة باللحاظ، زين نجي نفس الكلام وين نقوله؟ في السير والكوفة والبصرة، فإنها مقيدة بالابتداء الذي هو صار أمرا ذهنيا، ومقيدة بالانتهاء الذي صار أمرا ذهنيا، فتكون السير والبصر والكوفة أيضا أمورا ذهنية. والنتيجة إذا كانت أمورا ذهنية فهي صالحة للانطباق في الخارج أم غير صالحة للانطباق في الخارج؟ الجواب هي وجودات ذهنية جزئية لا مصداق لها في الخارج، ليست موجودة في الخارج حتى تكون مصداقا خارجيا، بل سيكون معنى سرت من البصرة إلى الكوفة وجود ذهني خاص جزئي في الذهن غير مطابق للخارج، فتكون هذه القضية كاذبة وغير مطابقة للخارج. هذا من جهة أخرى. طبعا هالمطالب كلها مرة قاعد نلخص يعني. من جهة أخرى، لو قال المولى لعبده سر من البصرة، فهل يستطيع العبد الامتثال أو لا يستطيع الامتثال؟ الجواب لا يستطيع الامتثال، لأن من دلت على الابتداء، والابتداء مقيد باللحاظ الآلي، واللحاظ الآلي أمر ذهني، والمقيد بأمر ذهني سيكون أمرا ذهنيا، فالابتداء صار أمرا ذهنيا. زين، والسير من البصرة مقيد بالابتداء، والمقيد بالابتداء اللي هو أمر ذهني سيكون أمرا ذهنيا، ولا يمكن إيجاده في الخارج، لأن الأمر الذهني لا يمكن إيجاده خارجا، وإلا لزم الخلف. لو أوجد خارجا هذا خلف كونه أمرا ذهنيا. وهذا يعني أن العبد يستطيع أن يمتثل أو لا يستطيع أن يمتثل؟ لا يستطيع، لأن المولى أمره بأمر ذهني وهو لا يستطيع أن يوجد ذلك الأمر الذهني، يوجد الأمر الخارجي، والأمر الخارجي شيء والأمر الذهني شيء آخر، فلا يمكن الامتثال، فيستحيل الامتثال. والنتيجة نشكل قياسا استثنائيا فنقول إذا كان اللحاظ الآلي واللحاظ الاستقلالي، طبعا خرجت الكلام عن اللحاظ الآلي، إذا كان اللحاظ الآلي دخيلا في المعنى الموضوع له الحرف لكان شنو؟ لكانت جميع القضايا كاذبة ولا استحال الامتثال. طبعا شنو سببها؟ لأنها ستتحول إلى قضية ذهنية لا تطابق الخارج، فلا تحولت إلى قضايا كاذبة ولا استحال الامتثال.
طبعا قضايا كاذبة في الجمل الخبرية، واستحال الامتثال في الجمل الإنشائية. والتالي باطل، إذ لا يلتزم أحد ببطلان القضايا واستحالة الامتثال خارجا، فالمقدم مثله، أي أن اللحاظ الآلي ليس دخيلا في معنى الحاص. وهذا البيان طبعا شرحناه تفصيلا في الأمر الثاني اللي هو كان خاصا بالوضع، تطرقنا في أخيره إلى المعاني الحرفية وذكرنا هذا المطلب تفصيلا. هذان ردان أعاد المصنف ذكرهما في محل الكلام. ولكن أضاف أمرين في المقام ليس بمهمين جدا، أضاف أمرين جديدين لم يذكرا سابقا. الأمر الأول عبر عن المعنى الذي وضع له الحرف والاسم، أسماه بالكل الطبيعي، قال هو في نفسه كل طبيعي، وهذا يحتاج إلى بيان. والأمر الثاني بين فيه عدم المنافاة بين كون الشيء في نفسه كليا وبين صيرورته جزئيا في الوجود الذهني. أما الأمر الأول درسنا في المنطق، أيضا نلخص المطلب، درسنا في المنطق أن الكلي على 3 أنواع: الكلي الطبيعي وهو ذات الموصوف من دون ملاحظة كونه موصوفا لوصف، أو من دون ملاحظة كونه موصوفا بالكلية. لا، ننظر ذات المفهوم وأنه طبيعة من الطبائع. النوع الثاني الكلي المنطقي، وهو معنى الكلي الذي عرف بأنه ما لا يمتنع صدقه على كثيرين ولو بالفار. هذا يسمى شنو؟ كلي منطقي، أو ما يسمى بالمعقولات الثانية المنطقية، أي نلحظ ذات الوصف دون ملاحظة الموصوف. النوع الثالث من الكلي هو الكل العقلي، وهو ملاحظة الموصوف مع الوصف، المركب منهما يسمى كلي عقلي. توضيح ذلك بالمثال: إذا قلنا الإنسان كلي، فهنا عندنا موصوف اللي هو الإنسان، وعندنا وصف وهو الكلي، وعندنا شنو؟ حمل للكلية على الإنسان، ف3 أمور. فإذا لاحظنا الإنسان في نفسه دون أن نحمل عليه الكلية، فالإنسان في نفسه ماذا؟ كلي طبيعي. أما كونه طبيعي فلأنه يعبر عن طبيعة من الطبائع الموجودة في العالم، وهي طبيعة الحيوان الناطق. وأما كونه كلي فلأنه يصلح للانطباق على كثيرين. هذا الكل الطبيعي. إذا أخذنا المحمول وهو الوصف في قولنا الإنسان كلي، فنأخذ المحمول اللي هو قولنا كلي. ما هو تعريف الكل؟ قالوا هو ما لا يمتنع صدقه على كثيرين. فهذا الكلي هو الكلي المنطقي.
فإذا أخذنا الموصوف فهو الكل الطبيعي، وإذا أخذنا وصف الكلية فهذا هو الكل المنطقي. زين، إذا أخذنا اتصاف الإنسان بالكلية يعني المجموع من الوصف والموصوف فهذا هو الكل العقلي. وسبب التسمية هو أنه لا وجود له إلا في العقل والذهن. الإنسان الموصوف بوصف الكلية موجود خارجا أو ليس موجودا خارجا؟ ليس موجودا خارجا، لا مكان له إلا العقل والذهن، بخلاف الكل الطبيعي فإنه يمكن أن يوجد في الذهن ويمكن أن يوجد في الخارج، ولكن وجود الكل الطبيعي في الخارج إنما يكون بوجود أفراده ومصادقه، إلا على نظرية الرجل الهمداني الذي يقول بأن الكل الطبيعي موجود بنفسه في الخارج. طبعا كل هذه المطالب تكرارية، لذلك يعني قاعد أسرع في الشرح حتى تخلص المطلب، إلا أمر مكرر. زين، هذا شنو ربط مطلبنا؟ هذا الكل المنطقي والطبيعي والعقلي. يقول ربطه بمطلبنا هو أنه يوجد لدينا معنى حرفي ملحوظ باللحاظ الآلي، فعندنا موضوع وموصوف وهو المعنى الحرفي، وعندنا وصف ومحمول وهو اللحاظ كونه ملحوظا باللحاظ الآلي. فإذا أخذنا المعنى الحرفي وهو معنى الابتداء بما هو دون أن نحمل عليه اللحاظ فهذا كل طبيعي. فمعنى الابتداء دون أن نحمل عليه اللحاظ الآلي أو أن نحمل عليه اللحاظ الاستقلالي هذا يشكل بمثابة الكل الطبيعي، لأن الابتداء طبيعة من الطبائع وشنو ولا يمتنع صدقه على كثيرين، ويمكن أن يوجد في الذهن ويمكن أن يوجد في الخارج، فهو كلي طبيعي. هذا إذا لاحظنا ذات الموصوف. أما إذا لاحظنا ذات الوصف اللي هو شنو الوصف؟ كونه ملحوظا باللحاظ الآلي أو الاستقلالي، فنفس اللحاظ أو كونه ملحوظا راح يصير بمثابة الكل المنطقي. واتصاف معنى الابتداء اتصاف بمن؟ بكونه ملحوظا، هذا الشيء يشكل الكل العقلي. هذا اللي يريد يقوله الأخذ، يعني هذا المطلب الجديد اللي ذكره، وهذا مبني على الكناية أيضا وعلى التسامح. لماذا؟ لأن مقصودنا من الكل المنطقي هو نفس عنوان الكلية، نفس عنوان كلي إذا حملناه على شيء. إذا قلنا الإنسان كلي، البياض كلي، الابتداء كلي، هذا الكل المحمول هو الكل المنطقي. لكننا في محل الكلام ماذا حملنا؟ حملنا الملحوظ، قلنا ملحوظ ولم نحمل لفظ الكل، والملحوظ ليس هو الكل المنطقي. الملحوظ عنوان آخر في قبال الكل المنطقي. وإذا لم يكن الكل المنطقي صادقا في المقام، إذن الكل العقلي أيضا شنو؟ غير صادق، لأن الكل العقلي هو ملاحظة الموصوف مع شنو؟ مع الوصف بالكلية، وهنا لاحظنا الموصوف لكن لا مع وصف
كليا بل مع وصف اللحاظ. فأيضا تسميته بالعقل من باب المشابهة والمشاكلة وليس توصيفا دقيقا وصحيحا. والنتيجة أن المعنى الموضوع له في الحروف والأسماء هو الكلي الطبيعي. يعني هذا قدر مشترك بين الأسماء والحروف. يعني من وكلمة الابتداء علم الموضوعات لطبيعة الابتداء الذي هو كلي طبيعي. ولكن نستعمل من في هذا الكل الطبيعي مع تقيده باللحاظ الآلي سيتحول إلى كل عقلي مسامحة طبعا. وكلمة الابتداء نستعملها في ذلك الابتداء اللي هو كل طبيعي المقيد بماذا؟ بكونه ملحوظا باللحاظ الاستقلالي. يعني الابتداء مع اللحاظ فايش راح يصير؟ راح يصير أيضا بمثابة الكل العقلي. إذن الابتداء الملحوظ باللحاظ الآلي والابتداء الملحوظ باللحاظ الاستقلالي صار من يا نوع؟ من الكل العقلي. إذن هو كلي لو جزئي؟ إذن هو كلي. وإلا لماذا أسميناه بالكل الطبيعي أولا ثم أسميناه بالكل العقلي ثانيا؟ هو كلي. ولكن الآخوند يقول هذا المطلب الثاني اللي أضاف الآخوند. ولكن باعتبار أن الكل العقلي لا وجود له إلا في الذهن فهو وجود ذهني. والشيء سواء كان في الذهن أو في الخارج ما لم يتشخص لا يوجد. فإذا كان الكل العقلي كان وجودا ذهنيا فهو متشخص. يعني شنو متشخص؟ يعني هو جزئي. فالكلي العقلي جزئي. ومن هنا قد تستغرب هذا تناقض. كيف تقول الكلي العقلي جزئي؟ كيف تصفه بالكلية وتصفه بالجزئية؟ الجواب لا تناقض في البيت، لأن وصفه بالكلية بلحاظ نفسه ووصفه بالجزئية باعتبار كونه وجودا ذهنيا، والوجود الذهني جزئي ومتشخص. فالوصف بالكلية والجزئية باعتبار واحد ولحاظ واحد أم باعتبارين؟ وإذا كان باعتبارين فلا يؤدي إلى التضاد أو التناقض. هو باعتبار هو كل، وباعتبار آخر هو جزئي، ولا مشكلة في المقام. هذا المطلب الثاني الذي أضافه الآخر في هذا المقام. هذا جملة المطلب. يبقى تطبيقه، نحاول أنه شنو؟ أن نطبقه سريعا قبل أن ينتهي الوقت. زين. ثم لا بأس. طبعا قلنا شنو؟ قال صاحب العناية فيه تمام البأس.
ثم لا بأس بصرف عنان الكلام إلى بيان ما به يمتاز الحرف عما عداه من الاسم والفعل بما يناسب المقام، يعني بالمقدار الذي يناسب المقام. لماذا نتعرض إلى هذا المطلب؟ يقول لأجل الاضطراد، يعني التعميم والشمول في الاستطراد. يقول ما زال احنا استطردنا، خلينا نستطرد بصورة عامة وشاملة. تعرضنا إلى الفعل فلا بد أن نتعرض للحرف. لأجل الاضطراد في الاستطراد في تمام الأقسام، يعني في تمام أقسام الكلمة وهي الاسم والفعل والحرف. تعلم أنه وإن اشتهر بين الأعلام، هاي النظرية الأولى في المعاني الحرفية، أن الحرف ما دل على معنى في غيره. يعني شنو؟ أنه مقيد باللحاظ الآلي فيكون من باب الوضع العام والموضوع له الخاص. وقد بينا ذلك في الفوائد، فوائد الأصول، واحد من مؤلفات الآخوند الخراساني قدس سره، بما لا مزيد عليه بعد ما يحتاج نبينه، إلا أنك عرفت فيما تقدم. وين تقدم؟ في الأمر الثاني من الأمور 13 اللي هو يختص بالوضع. عرفت عدم الفرق بين الحرف وبين الاسم بحسب المعنى، يعني بحسب ذات المعنى. هاي نظرية الآخوند الخراساني، عدم الفرق بين الحرف وبين الاسم بحسب ذات المعنى، لا فرق بينهما في المعنى الموضوع له ولا المعنى المستعمل فيه، وإنما الفرق بينهما في كيفية الاستعمال، هل هي استعمال آلي أو استعمال استقلالي. وأن المعنى فيهما، يعني في الحرف والاسم، ما لم يلحظ فيه، يعني في ذلك المعنى لم يلحظ ماذا؟ الاستقلال بالمفهومية ولا عدم الاستقلال بالمفهومية. يعني لا نشترط كونه مفهوما مستقلا ولا نشترط عدم كونه مفهوما مستقلا، وإنما نظرنا وين صار المفهوم، يعني هو المعنى. لا ننظر إلى الاستقلال في المعنى وعدم الاستقلال في المعنى، وإنما ننظر إلى الاستقلال في الاستعمال وعدمه، يعني كيفية الاستعمال تختلف، لا المستعمل فيه والموضوع له، كما شرحناه تفصيلا في محله. وإنما الفرق هو